اهلا اهلا، سلام. اليوم مع المطبخ الجزائري الاقتصادي cuisine صفية جبت لكم طبق خفيف ظريف بنين وما يكلفش. شديت في الطريجنه تاعي سكرفشت بصله كبيره، فلفل الكحل، الكركم bien sûr، ودرت انا فخد تاع الدجاج. انتي ديري واش عندك، تحبي ديري ستر ديري. قليتهم bien بالزيت bien sûr حتى تقلالي وتكرمل لي هذاك البصل، ومن بعد تيك مرقت بالماء سخون ودرت الجلبانه تاعي. بعد ما طاب لي هذاك الدجاج نحيته بجيه باش يبرد. شديت شوية من la sauce، درت فيه مغرفه مايزينا ومرق دجاج، هذا اختياري، انتي تحبي ديريه تحبي ما ديريهش، باش نعقد la sauce هذه في بلاصة la crème fraîche. مانيش حابة ندير la crème fraîche، اللي ما عندهاش la crème fraîche تعقد la sauce بهذه الطريقة. voilà الجلبانه طابت، الدجاج نحيه نخليه يبرد، انفتتو. قلت لك انتي ديري اللي عندك. صدقيني هاد ال plat بنين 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 واقتصادي، ما كاش في الدار اللي يقول لك ما ناكلوش. بنين بواحد الطريقة رائعة، يجي ما يجيش ناشف وفي نفس الوقت un plat تحفة. وقبل ما نوري لك النتيجة النهائية ماذا بك تروحي تكليكي لي على هذاك القليب وديري لي abonner وتبارطاجيها مع صحاباتك ومع احباباتك. كنت قليت بطاطا درتها ديدي كما راكي تشوفي، هذاك الدجاج اللي فتتو هاني حطيته فوق البطاطا. ونستحق في هذه الوصفة الفرماج والبيض، ونشد هذيك الجلبانه مع هذيك la sauce اللي خثرت ولات خاثره بقوام كريمي، نحطها كامل من الفوق نسقي بها البطاطا. انا هنا درت فرماج تاع الطلي ودرت الشيدار، وتقدري تكتفي غير انا درت هذا بنين، هذا الفرماج رائع بنين بنين ما تقدريش تصوري. خبطت 3 حبات، ضربت 3 حبات بيض ونديرهم من الفوق. تحصلت على طبق بسيط واقتصادي، يعني كمية لا باس بها أفراد العائلة كامل ياكلوها. et voilà هاي اللي قدامك. قلت لك انا درت شيدار من الفوق، انت تقدري تخليها هكاك الا ما عندك شيدار، يجي تان بنين. هذاك الفرماج راح يذوب تما مع هذيك la sauce. شوفي شعل متشمخ، شعل بنين. شوفي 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 هذاك الفرماج دايب، الله الله. شوفي الدجاج تانيت هاوليك. اليوم هادو هما اطباقنا، شهيتكم في الجنة. نتمنى تضربوا طلع على الصفحة تاعي وتشجعوني، وفضلا وليس امرا كليكولي على هذاك القليب. هادو اطباقنا لنهار اليوم، وجميع الوصفات راهي كاينها على الصفحة تاعي. سلام.